في بطن الحوت حين نادى قال لا إله إلا هو يوسف في كار البير حين نادى قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا وإمامنا ونبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعطها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب جليل ويقول آدم سفيه